شعلان ابو تشون اللي من قعد الضابط الانجليزي خلى رجل على رجل قدامه، قام ضربه راجدي قال له انتفض خنزير ابن الخنزير حش السامع. انت قاعد قبالي وحاط رجل على رجل وانت اجنبي مستعمر. ومن راح للعباس والمرجع الشيرازي افتى بجهاد المحتل الانجليزي، وقف للمرجع الشيرازي قال له مولانا انا ما اعرف اسولف مثلك، انا ما اعرف اسولف مثلك، لكن اقول لك وحق هذا العباس ما نام الليل ولا ارتاح بنهار اذا ما ابدي شرارتها مني. ورجع وبدت معركة الرارنجية. وتقدر تقرأ تاريخ العراق الحديث وتطلع على اللي كتبه الدكتور علي الوردي. وبدت ثورة 20 من الرارنجية، معركة الرارنجية أول معركة نشبت بين العشائر العراقية وبين المحتل في ذلك الوقت.